بسم الله الرحمن الرحيم थोड़ा सर उधर कर ले भाई। तबारक الذي जअल في السماء बुरूजा وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار नबील अबे अहमद सर ऊपर करना अपना, ऊपर कर अपना सर। والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين ومن يفعل